ورجعنا للغربية، يعني راوة، يعني عانة، يعني القائم. علّا وافتل شوية. ركزت؟ اليوم احنا بالنواعير، يعني القضاهيت. اكل الشوارع اليوم خاص، راح تشوفون ونتعرف على كل اكلات الخاصة القضاهيت. خليكم ويانا. كل حلقة عندي دليل، بس هاي الحلقة الدليل مالتي مختلف. هو الإعلامي محمد. حياكم الله منين ما جيتوا. طبعا كلمة حياكم الله وكلمة حي هاي كلمة هيتاوية مشهورة. احنا نريدك على راحتك اليوم هيتاوي. ايه راح احكي لك هيتاوي بس بس المشكلة خاف ما يفتهمون الجمهور. لا عادي يفتهمون. اليوم احنا بهيت تقريبا ثالث أقدم مدينة بالعالم. ثالث أقدم مدينة بالعالم حسب الروايات، يعني اكو إن شاء الله شوي نطلع عليها الولاية المدينة بالعالم لو بالعراق؟ بالعالم، يعني بعد أثينا، يعني قبل أثينا أصلا. حسب الروايات اللي تروى. معلومة حلوة من حمود. اكو بعد اطلال مالتها مال المدينه نقدر هسه نطلع نروح نشوفها. حلو. بالنسبه للاكلات اللي ردتها، اشهر الاكلات الموجوده عندنا السمك المشوي على الشط، سمك مسقوط، سمك شوي. طبعا احلى شيء هذا انت اليوم على الشط السمك على الشط احلى شيء. هذا واحد يكون القعده به حلوه، العوائل اكثر شيء تجي، مو صحيح؟ اكيد اكو اماكن يجون بها العوائل. هنا ورانا بالنواعير سفرات يجون خميس جمعه سبت وكل ايام. لكم ايام مخصصه يعني تقريبا، يعني حسب الموظف العطله، المدري اعرف شنو، الموظف الطالب يجون بيوم الجمعه بيوم السبت. حلو. حسب لان عطله تعرف انت. حلو. يجون هنا سمك، دولمه العراقيه ودولمه الهيتاويه. ايه كلها على الشط هنا ورانا على النواعير. وقاعده حيل حلوه. حلو. وبالنسبه اكو اكله ان شاء الله راح نروح نشوفها. اي انتم تسموها خبز عروق، احنا بالهيتاوي هذا معروف بالعراق. احنا بالهيتاوي نسميها جحاج. اسمه؟ جحاج. حفظوا اكل الشوارع اليوم مو اخترع، وانما اكتشف اكله بقضايد اسمها جحاج. جحاج تنور. زين، مثل الطريقه مالتنا مال بغداد. نفسها خبز عروق. يسموها خبز عروق. لا مو هسه كل ما اكو براوه يسموها فرافير. اهل كويس يسموها قراص. تشيف مو اعلان. هاي شنو هذه هسه ورانا هسه؟ استاذ محمد انت شفت النواعير؟ ايه؟ اكو يمكن نواعير قبل هاي شلون الغرفه تصير يسموها الطاحونه. نفس فكره الناعور، اكو كان هنا موجود ناعور واكو هنا طاحونه. اهل قبل شلون البنم عندهم هذا او عباره الحنطه والشعير، يجون حنطتهم والشعيرهم يطحنوها هنا ويرجعوها لمناطقهم. حلو. يعني تعرف قبل ماكو الات وماكو كهرباء. يعني كان المي يوصل لهم بالناعور والمطحنه. هو كان الفرات عايشين على الفرات. هسه انت تشوف هيت عباره عن شريط منا ومنا. حلو. على جار الشط بس ما تبعد هيك وهيك، لان من جينا للدنيا احنا وابانا واجدادنا لقوا هاي اماكنهم هاي قاعهم فاستقروا بيها، ما توسعوا هيك، لا ويا الشط مشوا. حلو. بس احنا معتمدين اكثر اعتمادنا من بعد ما كسر المطحنه. هسه ماكو راحت. وهاي النواعير قبل شفتوها تو من اخذنا برا، شفتوا بين كل منطقه ومنطقه نواعير. شلون قبل كانت كل عائله عندها ناعور، هسه هاي النواعير يعني كل بستان عنده ناعور تقريبا. كل 6-7 عوائل يصير عندهم ناعور لهم. هسه هاي يسموها نواعير بيت ارديعان. اي اكو نواعير دي قدام. يعني هو هذا اكثر شيء مال بيت رديعان مشهور بقضايا. هذا اللي عادوا ترميمه وزاره المياه. موارد المائيه. وزاره المواد المائيه. نواعير بيت رديعان، واكو اللي قدام نواعير بيت عبيد، واكو النوبه بمجنون، منطقه مجنون، كل من على حسب العائله اللي هي. انت اليوم عندك جهد قوي. انا اليوم تعبناك. لا حاضر. خلصنا من التور، بعدين راح نتحول للسمك والجعاع. مو جعاج. خليكم ويانا.
رحنا للموصل وشفنا خبز العروق، ورحنا للنجف وشفنا خبز الشكر. اكل الشوارع اليوم بهيت. خبز العروق يم ام احمد. ام احمد شلونك؟ هلا بيك الله شلون يسلمك. صحتك؟ الحمد لله يسلمك. هذا انتم شو تسموه؟ عروق. عروق. والمتعارف عليه هنا شو تسموه انتم؟ كنا نسميه عروق هذا. كله عروق. اي. هذا اللحم مثل اللحم الموجود احنا ببغداد يخلون مثل بقيه المحافظات، لو يختلف الطريقه عندكم هنا؟ لا، منطقة تختلف عن منطقة. اي. اي تختلف. شلون يختلف؟ وبيهم يحطون وياه اشكال تعرف انت. شو يخلون يعني مثل ايش؟ لحم وتعرف انت. لحم وكرفس. كويس. هسه اليوم هماني حاط وياه. اليوم انت راح توكلين خبز العروق مالتك. اي صحيح. يسمونه جعاج مو؟ اي. الجعاج يسموه؟ اي. ليش تستحين؟ اي تخلين اللحم وبعد شنو؟ شحم ولحم وكرفس شحم وبصل ولحم وبهارات. وكرفس وبصل وبهارات. بهارات. اليوم حتى هذا طحين ابيض مو؟ اي. طحين ابيض وتخبزوه بالتنور الطين ام احمد. التنور طيني. ام احمد هاي الخطار من يجوكم تخبزون هذا الخبز عادي انتم لو بس الى ايام؟ لا بس برمضان الخبز. ها بس برمضان. أي. يعني الى طقوس. تصدف هم العوايد الخبز هم تصدف منه. وبرمضان الخبز عطوه. اي. واعتياده هاي الطقوس عندكم موجوده من تخبزونها توزعي للجيران تعطي للجيران؟ اي. واحد يعطي للثاني؟ اي صح. مو صحيح؟ اي نعم. زين، هذه هم بيها خمره تدخل خمره وتتخمر؟ اي شلون ما نحط خمر؟ وتخليه قد يبقى يختمر؟ والله انت من قبل الظهر. ها من قبل الظهر؟ اي. على مود العجينه شويه ترتاح مو؟ ترتاح العجينه. وبعدين شنقيها انت تسويها شنق مو؟ اي. شنقينا خلينا نشوف ام احمد. شوف هاي الطريقه حلوه، اكثر شيء اشتغلوها امهاتنا الكبار، ويا ريت ما تنقرض بالبيوت. يعني مو بس الخبز العروق، حتى الخبز العادي احنا هنا نقول النفس الطيبه. انتم من زمان بهيت هنا حجيه؟ احنا هاني سكن هنا بتل اسود. يعني من زمان بتل اسود. اي. يعني ولادتكم هنا؟ اجدادنا كلنا. حلو. واعتيادي هنا عندكم معنا عشيره كلها عشائر هنا كلها اي كلها بنفس المنطقه؟ كلها كلها. هسه اللحم هو متلامس كله ويا العجين. اي ويا العجين. ويا العجين حتى ما مبين عليه. والشحم لو ليه تخلين؟ شحم وياي. بصل. هو اكو فرق بين الشحم ام احمد والليه؟ مو؟ اها. اكو فرق بين الشحم والليه؟ ايه. الله يعطيك الصحة والعافية. الله يسلمك. هاي اولادك يمكن ينتظرون ايش وقت تسوين هذا الخبز العروق مو؟ والله ما عندنا حتى ولا. ليش؟ عندنا والله. ليش؟ ما عندنا حق غير حق. هاي قسمتنا. الله يعطيك الصحة والعافية. تقول لك يا ابو احمد تحبيه؟ شلون ما احب؟ احنا شفناه الله يعطيه طولة العمر. الله يسلمك. هو استقبل. تزوج عليه اشترى. هو تزوج عليه تزوج. وياي ما بس يمه على مسير. يعني هسه هو متزوج؟ اي. شلون خليتيه؟ خذناها عمود والله الظلم. خذناها عمود اطفاء صاش. شلون خليتيه؟ انت قبلتي؟ اي والله اني رحت. رحتي بالزفه؟ اي. ورحتي خطابه؟ اي رحت خطابه وجهزت له زفيت له. والله عمي خوش مره. يسوي. الله يساعدهم شباب. الله يسلمك. وين تنورك حجيه ام احمد؟ اليوم انا اخبز، خلوها عليه اليوم. كلهم منتظرين خبز العروق، مو بس اكل شوارع. هذا جمعين الحطب حجيه مو؟ ايه. هذا كله من السعف مو؟ من والكرب يمكن مو؟ ايه. سعف وكرب. نرجع للطبيعه احسن. حجيه هذا انت عندك احسن لو بالغاز؟ لا عندي هنا خير. هذا احسن مو؟ ايه. حلو. وش قد يحمل التنور؟ شوي الحين عنده وخر بالبيت. حجي مو تحركي منه مرات تحركوه؟ لا هو يطلع مشتعل.
حجي هذا انت يوميا تبدين تجمعين السعف والحطب؟ يوميه اي يوميه. تجمعين السعف تيبسيه لو هو يجي ميبس؟ لا احنا عندنا يبسان بس نكسر ونحط التن. تكسريه. ما تحتاجين غاز يمكن؟ لا ما نحتاج. ابد؟ بس الطباخ. بس للطباخ؟ اي. قبل كنت تطبخين على حطب؟ لا والله على الحطب، بالتهجير على الحطب. الحطب. ايوه. شويه معاناه بيها مال الحطب، بس بالتنور الطين نشوف يمكن حتى طعم الخبز يطلع اطيب. اطيب. خبز اطيب من خبز الهواء. يعني استغنيت عن تنور الحديد والغاز؟ لا. عاشتي لك ام احمد؟ ويدك. والله كلش طيبه. اشهيكم عليها، الطعم خرافي. يختلف عن خبز العروق البقيه، ليش؟ لان تنور طين ونفسيه ام احمد. شفنا طريقة السمك تختلف اليوم من حازم، راح نعرف طريقة سلق السمك بمطعمهم. قواك الله حازم. حياك الله يا مرحبا. شو اخبارك؟ اهلا بيكم. الله يعطيك الصحة والعافية. في مدينتكم الثانية عيد، المدينة الجميلة. طبعا طريقة السمك، احنا السمك يختلف عن المناطق البقية. نعم. السمك اولا هو حي، يعني طازج يجينا. عندكم هنا احواض خاصة؟ موجودة احواض داخل النهر، يعني قفص في داخل النهر. حلو. السمك عنده داخل النهر، يعني هذا اللي يميز طعم السمك، انه يكون يعني في داخل البيئه مالته اللي هي النهر. حلو. التغذيه عن طريق النهر. نعم. فالنكهه مالته تختلف عن باقي النكهات. نعم. بالاضافه انه يعني ما يتجمد السمك. ما عندك يتجمد؟ لا حسب الطلب، انه الطلب عدد السمكات اللي مطلوبه والوزن اللي مطلوب. عندك مشاكل مرات يموت السمك عندك او فد شيء؟ لا هو طازج، يعني هو بالبيئه مالته بالنهر عايش. فنسحب حسب الطلب اللي يريدوه. انا اشوفها مرات الاقفاص، اكو قفص كيلوين، اكو قفص 3 كيلوات، يمكن توزعون الاوزان كل قفص. يطلبون انه نريد سمكه مثلا كيلوين او 3 او عدد اكثر من سمكه. نعم. فنجيب حسب الطلب، نستخرجه من القفص. حلو. وننظف السمكه وتكون في معدة مكان الشوي. همنا ايضا يختلف عن بغداد. طبعا في يعني انا بغداد احنا عندنا هذا السقافه ويتعلق السمك تعليق. انا شفت الطريقه عندكم تختلف. حوض مبني من السيراميك معد لهذا الغرض. حلو. حتى تنحصر النار ويصعد اللهب على السمك مباشرة. هم عندكم الحطب يختلف هنا؟ طبعا حطب، يعني نوعية الحطب يختلف، مثلا حطب التوث او حطب الياس او فشي. حلو. كل يختلف. احنا عندنا هناك على بغداد على بناس، يعني حتى النكهة مال السمك تختلف حسب اختلاف نوعية الحطب. حلو. عليها رغبة الزبائن تصير؟ طبعا رغبة كلش. اكو ايام محددة لو كل الايام عندك؟ احنا اللي ماشي يعني كعوائل يطلبون يوم الجمعه اكثر شيء، يعني مثلا سفري دليفري للبيوت. نعم. اكثر شيء طلب عندكم يوم خدمه الدليفري؟ عندكم طبعا خدمه توصيل الى المنازل. وبالمطعم ايضا يجون عوائل، وحتى من خارج مدينه هيد يجون للسياحه لمنطقه النواعير. نعم. اكثر شيء يرغبون السمك، خاصه سمك هيتاوي. الاوزان المرغوبه عندك بالسمك شنو؟ هو الوزن، يعني هي كل ما تكبر الوزن كل ما يعني الطعم مالته يصير اطيب، يعني اي كمعدل انه كيلوين ونص او 3 كيلوات، فهذا هو يعني شلون نقول الستاندر للطعم الزين حلو. هم يكفي يعني مثلا اكثر من شخص. هم تسوون خدمه الحلبلاب والثرب ويا السمكه، وهاي ما موجوده عندكم؟ لا، هاي لو على الطلب مثلا اذا واحد طلب الثرب
ينشوي يا هلو. الثرب هذا شوي شغلات صحيه ما نقدر هذا، لان تدرون بها شويه في مشاكل صحيه نوبات يؤذي. شنو المشاكل الصحيه نقدر نعرفها؟ الاكثر يعني محذريكم الصحه هنا؟ هو انا من معرفتي بالصحه نعم. انه الثرب شويه نوبات يؤذي في بعض المواسم، قسم من الاشخاص انه يكون عندهم تحسس من هذا الشيء فيسبب الى مشاكل تسمم غذائي او فشي، فنتجنب هذا الشيء يعني ابتعاد عن المشاكل. عاده شنو تقدمون ويا السمك؟ اغلب الناس يرغبون الليمون، خاصة الليمون مال هيت اللي مميز بالنكهة مالته. هسه ما موجود يمكن؟ هسه ما موجود، بس يعني الليمون العادي اللي موجود يعني انه محامض يسموه. الطرشي والبصل وبقية اللي يميز هيت الخبز الحار طبعا هذا الشيء الرئيسي. اللي يميز هيت هي كل شيء بيها على الطبيعة، يعني اغلب شيء انا سواء جيت شفت الخضروات طبيعية، يعني ما عندكم شيء مستورد. تقريبا هيت ما يعني كل شيء بيها مميز، يعني معتمدة على كل شيء بيها مميز، يعني تبدي من يعني ما عندكم مميزين الى كل شيء. صحيح. يعني المخضر مالتها مميز، ما عندكم مستورد. دا اشوف كله لا ما نفس يعني حتى الخضره واللحوم والفستق مثلا والفواكه. فستق زراعه هنا عندكم؟ الفستق مال هيت هسه لو تسال ببغداد يعني سعره اغلى من كل باقي المناطق. فستق العبيد قصدك بالقشر؟ فستق العبيد نعم. ينزرع هنا بهيت؟ اكو مناطق به خاصه لو؟ طبعا اكثر بالمنطقه الجزيره اللي هي عبر النهر، هي هاي كلها، والمناطق الغربيه اللي نسميها السنجق، فهي يكثر بها زراعه الفستق والسمسم اللي منه نسوي الراشي، وهيت مشهوره ايضا بالراشي. راح ناخذ فكره الراشي والدبس يمكن. والدبس همينه يعني تمر هيت وحتى والمدقوقه يمكن. هاي المدقوقه هاي الاكله المحببه بالشتاء. هي هاي المدقوقه اللي تلم العائله والاصدقاء يجتمعون عليها. يعني الالفه والمحبه والاجتماع تبقى هاي يعني صفات عامره بيوتكم ان شاء الله. عامره بيوتكم. هسه تروينا طريقه السقف والسمك، صار عندنا اشتياق لهذا الشيء. ان شاء الله. المثل يقول من الشجره للخلاط، مو؟ نعم. هسه السمك عندكم انتم من الشط للمنقله، وهذه اكثر شيء تتميز به هيت، يعني اكثر شيء السمك المسقوف من الشط يجيبوه بحيرات خليه باقفاص حسب الطلب. يحتاج مثلا وزن كيلوين ونص او 3 او اكثر. نطلع السمكه وننظفها ونشويها بهاي الطريقه. هاي اللي هذا دجاج. هذا الدجاج ويا شو اسمه. هاي اللي تتميز به هيت عن بقيه المحافظات بسقف السمك. هذا المنقله تصير يعني حتى ينحصر. نعم. اللهب يصعد اللهب بس على ياخذ طعم الحطب طبعا. حلو النكهه مالت الحطب. شوف احنا دائما هاي النوع بها كل اكله بكل محافظه بها اختلاف. محافظاتنا دائما شفنا السمك بالتنور وشفنا السمك المسقوف، واجينا الهيت شفناه غير شيء، وهاي الطريقه انا ايضا اشوفها حلوه ومرغوبه عندكم، مو؟ طبعا اي، وهذا الماشي اللي عندنا هسه. هذا اسود، هذا احمر. حكم فهمني شنو الموضوع. شلونك؟ هذا دمعه عصر. يعني شنو دمعه؟ دبس عصر. هذا دبس عصر. اي. هذا تفور. هذا عصر. اي. يعني حتى بالدبس اكو. اي طبيعي هذا. اي. هذا تفور. هذا تفور. هذا تفور. النار. يعني النار. هذا نفس الشيء. اي هذا نفس الشيء. زين، هذا اللي جايين عليه هو راشي هيت، ويمكن هاي المدقوقه. نعم. انتم هنا يمكن بيت خميس معروفين؟ اي معروفين بالراشي والمدقوقه. طبعا هاي عائله معروفه بالقضاء هيت اللي هم بيت خميس. حكم حبيبي. نعم. اريدك تسولف لنا على شغل الدبس والراشي والمدقوقه، شلون تشتغلون؟ هذا الراشي محلي مالنا، سمسم محلي. سمسم محلي. يعني من هيت، يعني من هيت من ديار. يعني الزراعه بالهيت. اي نعم. نعم. اي منطقه تنزرع بيها؟ هي الغربيه كلها بيها. الغربيه؟ إيه؟ بيها كل السمسم. السمسم. زين، إلى طريقه تحميص بالبدايه. طبعا. لازم تحمصه. تحميصات. انا اشوف اكو مرات راشي ابيض. اي ما يحمصوا مثلنا. ها. اي احنا نحمصه زايد يصير لونه احمر.
هذا للاكل يعني هسه احنا مرات بالمطاعم اذا نريد نشتغل الراشي نشتغل الراشي الابيض على مود لون الحمص. نعم. بطحينه نعم. تعرف لا يدخل لا يصير لونه اسمر. نعم. فلذلك نشتغل الراشي اللي هو ابيض اللي ما محمص. نعم. انتم هنا تحمصوه للاكل اللي هو اي نعم. اكثر العوائل اللي هي تهويه شو تحب الدبس المطبوخ لو الثاني هذا اللي عندك الدمعه؟ اثنيناتها اكثر شيء محبوب عندك؟ الدمعه واكثر شيء. اكثر شيء طبعا الدمعه. طبعا. شنو يميزه عن ذاك هذا طبيعي ما يتخلى. ذاك هم طبيعي هم تمام. لا هذا تفور انه يدخل به ماي ما ماي. هذا مكينه ثاني. اي هذاك عصر بس تعصر. عندك مكاين خاصه بالعصر؟ طبعا كل شيء. هم نقدر نشوفها. اي بس مو هنا. والراشي عندك المكاين اي مالك؟ موجوده. زين. اشهر شيء عندنا بالعراق هي المدقوقه. تشتغلوها على الطبيعه القديمه؟ اي نعم. لو على الحداثه مكاين؟ لا الجوان القديم. الجاون القديم. شنو الكميات اللي تمر؟ اكو نوع تمر؟ اي تمر مال قسب هذا نحط. شو اسمه؟ قسب. اسمه تمر قسم. قسب يعني يابس شوي قوي. هم مزروع اي كل وديار. انا اعرف يقولون ويا النوى مالته يمكن. اي هو يدق هو ما يدقه هو النوى يدقه. يعني بالدق ماله يظل ويا النوى تمود يدق. زين هذا القسب شنو عباره عن شنو؟ خشب شنو؟ جاون هي خشبه شلون قبل؟ جاون على شكل خشبه دائريه ويده ندق بيها. اكو عندك عمال بهذا الشيء؟ طبعا ويانا يختصون بهذا الشيء. كل من وشغله. يعني بعد ما تشتغلون بالمكاين؟ لا مكان الحديثه ما اشتغلنا به. كله على الطريقه القديمه. هو ما احنا على الطريقه القديمه ما اشتغلنا. بس اكو يشتغلون اي اكو كل شيء اكو. بس احنا على الطريقه القديمه احسن شيء هي الطريقه القديمه. زين الخبط شنو يخبطوا اياه بعد غير القسم التمر القسم؟ سمسم وتمر بس. سمسم وتمر. طريقة مزعجة يمكن. لا متعبة؟ هي متعبة طبعا متعبة. يعني عندكم عمال خاصين بهذا؟ طبعا ايش قد عندك من هذه المكاين اللي عندك انت اللي؟ هي ثنتين هي اكلة خاصة يعني مو نقول انتاجية قوية. مثل الراش والدبس. يعني انتاج مو انتاج تعطينا اطنان او يعني كيلوات. ياخذون من عدد المحافظات البقيه؟ اي كل دائما المنتسبين هسه نجيب المنتسبين كلهم ياخذون. يجون على بيت خميس ياخذون المدقوق. برمادي بغداد فلوج. يجون عليكم حصرا. يعرفونكم تشتغلوها بالجاون. مضبوط. لذلك يجون عليكم. اي موجود من مناطق بغداد يمكن. والراشي؟ نفس الشيء الراشي مختصين به من زمان يعني. هاي اللي متعنين عليها اللي هي المدقوقة. عندي شغف لازم اكملها كلها. بس لا تبقون تنتظرون. خرافي. ضقت الدمعة راح اذوق الدبس اللي تفور. طبعا الشكل يختلف. والله اثنيناتهم طيبات بس دمعة اطيب. وصلنا لاشهر اكله معروفه بهيت هي مطبق الشمع. راح نعرفها من شيف محمد. شلونك شيف؟ الله يسلمك. شلون صحتك؟ شلونك زين؟ حياك الله. سولف لي على مطبق الشمع. وين ينزرع؟ هو قصدي مو زراعه وانما هو يجي طبيعي. نعم. واكثر شيء مشهوره بالغربيه نقول. الغربيه نعم. نعم. انتم الطريقه به هو يقول لك ازعج شيء هو التنظيف مالته. التنظيف مالته كلش مزعج. نعم. نعم. اكو مكاين قالوا خاصه للتنظيف. مضبوط. هي نفسها قشاره البطاطا يمكن لو بصفتك انت ابو مضبوط. ايوه اكو طريقه ثانيه للتنظيف. وهي التنظيف يعني هنا عندنا. خلينا نسولف ونطبخ. يلا مو احسن؟ اي هنا شلون تنظفون انتم؟ التنظيف عندنا بالبيت مكشاره. بالمكشاره. يعني ماشي شوي وغسل ننظف. غسل غسل. غسل اي نعم. وهذا انتم عندك مي السلق اللي سلقت عندي المي مالته. مي السلق اللي سلقت بيه الشمه. بس هذا على هذا التمن لو بعد اكو؟ لا بس هذا. حلو. اضافه مي بعد. حلو. هذا البصل. اي نعم. راح اخلي البصل لان محمد يستحي. يقول ما اقدر احكي فانا احكي بمكانه. بس هذا البصل ورا ما تخليه تخلي الشمه. نضيف الشمع. نعم.
بس يتحمس البصل لو نص شويه بصل حلو. ونضيف الكمه بعد. حلو. محمد صار لك ايش قد تشتغل هنا؟ يعني مطعم ابو عبد الله مو لو مطعم؟ عبد الله من بدايه التفتيح انا وياه. نعم. من بدايه ايش قد صار لكم من فتحتوا؟ من 2014 امم ورا 2014 ورا 2014 فتحتوا هذا المطعم. فتحنا هناك الثاني بالجديد فتحنا. حلو حلو. ما شاء الله يعني اشوف انا عندكم زبائن اكو رواد عندكم هواي. واكثر شيء اللي يطلبوه شنو عندكم هنا؟ مرغوب عندك اكثر شيء؟ مرغوب عندنا الظهر كوزي التشريل. هذا الشرقي كله المتعارف. اي. بالعشاء المشويات الجاس الاكلات السريعه. هذا ينطلب عندك على الطلب لو انت؟ والله انا نشتغل على الطلب لان تعرف انت هو موسم. موسم صحيح. موسم. ما تخزنون؟ والله ما موجود كميه على مود لا تخزن. امم هنا. وهو بعدين بموسمه يكون اطيب يمكن أطيب. اطيب بموسمه. كل ما تخزن وانحفظ يفقد من مونته يمكن. هسه هذا تحمر البصل. تمام. اي. هسه ندير الكمه. شمه هذا مسلوق. مسلوق. مسلوق ومغسول ومنظف. طريقة كل سهلة وماكو عراق ما يحبها اللي هي الشمع. هذا تقريبا مسلوق هو يعني ما ياخذ هواي ما ياخذ وقت بالساعه. نعم، نعم. لين كامل. هسه يمكن شفت البصل تحمر والشمع يعني الزيت عالي عندك. نعم. وراها ايش تخلي؟ خلي كمان. تمن. عندنا مغسول كامل. هذا مغسول ومنقع مو؟ كامل. والله عاشت ايدك. هذا الشمع من هسه بينت ريحته. بالاخص ويا البصل. يعني احنا نقول مو طريقة البزل، ما يصير بزل يمكن محمد؟ لا مو على مود يطبق بالمي مالته النكهه مالته تصير اقوى. ها حلو حلو. راح تنزله ما راح تخلي نكهه. نص النار شوي محمد، لان هذا التمن تعرف ما نريده تصير بيه لكعة قوية. انا ما مهيئ للطبخ اللي تعرفون، مهيئ للتقديم، بس شيف محمد دا اساعده. الله يسلمك. تخلي مليح لو؟ عندكم بهارات خلوا له شيء لو ما تخلوا له؟ لو هو مرغوب هيك حط الطبيعه مالته يعني حط النكهه الخاصه مالته. ها حلو حلو حلو. تخلي هسه؟ تعرف قياسك انت بالملح يمكن؟ يعني ما محدد بكميه، تعرف هذا التمن يراد له هالقد ملح. هذا لازم يتحمص مو؟ يتحمص شوي ينشف ما يبقى بمي. ينشف من المي مو؟ شويه ينشف على مود تزيده. محمد هو الشمع عادة يكون بالمطر يمكن. إيه. احنا هاي السنة شوي المطر ضعيف لذلك الكمية كانت كلش قليلة. قليلة. يمكن البرق والمطر. ايه هي البرق والمطر والشمس. والشمس. ويطلع من عنده الشمع اللي هو شيء رباني نقول. خرافي. كمل شيف محمد. هسه نبدا نصب. طبعا ما احكي لكم على الريحه مال التمن مطبق بشمع. والله عاشتي لك محمد. كالعاده هنا شنو تاكلون اياه؟ والله هو هذا يعني واحده. ها بدون مرقبه. زلايا اضافيه شنو واحد هو وربطه. حلو. بس هو اللي ما شبه هذا يعني المي مالته هو يعوض عن. انا دا اشم الريحه غريبه. بس هسه انا دا اصب وانتظر ايش وقت تجيب لي الخاشوق على مود اكل بيها. دلك. جيب لي اياها. محضرها يا ابو مصلحه. انا دا اصب هيك طريقه على مود اشيليكم بالمنظر مالتها. هسه نبدي ناكل ولو هو حار، بس انا متعود اكل الاكل الحار. الطعم خرافي، النكهه متساويه، الدهن كلش قليل،
نكهه البصل ونكهه الشمه باينه على التمن. الف عافيه.